انا بغيت نعرف غير حاجة واحده، الحاجة اللي راني باغي نعرفها، هذه 200,000 هذه ولا 200,000 هذه راها من 2022. Normalement من 2022 خرجت هذه 200,000، هذه من 2022 خرجت جديده، مازال ما جاتش وحده ولا جا واحد شرا عليا عطاني هذه 200,000 هاي. مازال malgré من 2022، راه في 4 سنين، 4 سنين ملي خرجت، مازال ما جاو شراو عليا بالحانوت ولا ما جتهاش. كي صرالها ما على باليش. هادي 200,000 كي راه صاريلها، عند من راها، وين راها، شكون اللي راه داسها؟ مانيش عارف والله، ما على بالي. هاي 200,000 مازال ما بانش. المهم راه كاين هذا ال parure تاع دولارا quatre pièces، هاي السلسلة تاعه كيجي دايرو، منقوش، gourmette والخاتم، خاتم يجي محلول، اي وحدة يجيها quatre pièces، حاجة شابة في l'acier. ومرحبا بكم.